المهم، بسم الله، السلام عليكم. اليوم جبنا لكم سلعه شعبان اللي في الشبوبي كيما نقولوا حنا، وتعجبكم بالبزاف. وراهم صحاب ال live راهم ما كاينش مرة غايبين على الساحه. عاودنا ال live exprès بيعود ال live يجي صغير puisque عندنا سلعه لازم ندير لكم كيما نقولوا حنا. الله غالب، الله غالب، الله غالب. السلعة راهي عندنا كل يوم جديد وكل ثانية جديد وكل دقيقه، تسمى ما عنديش ما. وكون يديروا واحد خلاف في بلاصتي live ما يعرفش يشرح كما راح نشرح انا. مادام تويستي هذه اللي تخدم بالخيط كما نقولوا حنا، ترحي الثوم، ترحي الخضر، ترحي الحشيش، ترحي كذا كذا كذا. انا نقول لك راهي كانت تدير 65، 45، اليوم عند العملاق راهي باطل بلاش، السعر تاعها 35، 35 الف. OK، نزيدو نصوتيو لهذه رحايه جديده، هذه دخلت جديدة ومازال ما درنالهاش la pub تاعها. السعر تاعها راهو 40 الف. هذه اللي ما داتش منها ما عندي ما نقول لك. مدام ترحي الفلفل، ترحي الثوم، ترحي الغبره، ترحي كل شيء اللي بغيتي ديري فيها مدام تترحى. وهذه ثاني نفس الشيء، هذا ثاني تاع الحشيش كما نقولوا حنا، يا ربي واش نسميوه، المهم ما نسميوهش، هذا spécial الحشيش. هذه راهي متوفرة بقوه. صحاب الجملة يتصلوا بالخاص مادام، راني نبيع لك ال détail بسومه الجمله، تما راكي تلقيها اكثر واكثر، السعر تاعها راح يكون غالي بالبزاف. المهم السعر تاعها هذا راه 35 الف. هذه اللي مالفين تشوفوها في الفيلمات، وهذه راكم تلقاوها عند العملاق تاع les glaçons، ديري فيها la glace وهيك. السعر تاعها 85 الف، توصيل 58. وهي اصحاب الجملة عندهم واتساب، الانستغرام. المهم ما نزيدش نشرح اكثر. هذه تاع كيما نقولوا حنا عصارة تاع تشينا، السعر تاعها 160 الف، باطل بلاش. هذه وصيتكم عليها ومازال نزيد نوصيكم عليها بالبزاف. هذه ventouse تاع الابل راهي سومه هبال ب20 الف، وفيها trois pièces، تصلح لل salle de bain، للكوزينه، كذا، l'humidité، contre l'humidité، تسمى بقوه، مضادات كيما نقولوا حنا لكل فصول الاربعه. ما نزيدش نشرحها مادام، على بالي بلي ما نزيدش نشرح على خاطركش انا نتعنقش فيها بالقنطار، وعندي على بالي بلي الزبون يثيق فيا بقوه. كثرنا ال partage باه نزيد نديكم معايا، قد ما تكثروا لي ال partage نديكم تحوسوا معايا. زيد نوريكم هذا ال ventouse، هذا راه في الشباب، هذا ثاني نفس الشيء تولوا. كاين تاع la cuisine بال garantie وكاين تاع البلاستيك ثاني بال garantie. ما نزيدش نزيد نقول لكم على القشاره تاع البطاطا، هذه ننصحكم بها بالبزاف لخاطركش عجبتني وسومه مليحه. زيد جبنا لكم la louche هذه راهي solde، هذا porte-louche هذه راهي solde 190 الف، توصيل ل 58 ولايه، فيها خمس couleurs. كثرونا ال partage بان نديكم تحوسوا معايا، كثرونا ال partage بان نديكم تحوسوا معايا. هذه راهي solde البلاره، هذه سومه هبال، سومه تاعها 40 الف، باطل بلاش. صغيرة هذه كبيرة ب 50 الف وصغيره ب 40 الف. هكذا زيد نديكم تحوسوا معايا في بلاصة خلاف. هاي كي دايرة الاشكال تاعها من ثابت، كش ما طرحت لنا السلعة من هي ولا والو. هذه طرا شافوها. الروبو تاع البيض هذا راه صولديناه البارح، اليوم السومه تاعو لوزي، هذه بقات كمية قليله، السعر تاعو اليوم راه ب 100000. تما راهي غدوه الحرب تاع ال solde، باه نقول لكم راهي الرعده، درنا لكم رعده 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 رعده. ال shop هذا كان ب 120، اليوم ب 75 في جمله، ما دارهاش ف la Chine، ما دارهاش ف la Chine. يدير 22 ومن بي تضربها في قدا، تضربها في 32. هذا ف la Chine يسقى منكم 95 الف، 96 الف، عند العملاق باطل بلاش 75 الف، هكذا 75 الف. ال shop هذا ثاني نفس الشيء راهو غالي، السعر تاعو اليوم راهو ب 30 الف، باطل بلاش. زيد نديكم مادام، جبت لك واحد السلعة هبال بالك تعجبك بالبزاف. هذا يقولوا له غطاء الثلاجه، يصلح للثلاجه بسومه هبال، كاين حجم كبير وحجم صغير، اللي هي quatre pièces، التوصيل ل 58 ولايه، السعر تاعها 45 الف، باطل بلاش. حلا لكم تعرفوا هذه راهي ب 10000، ما كاينش اللي ما عندهاش هكذا. اما ديما نديرها زوج ثلاثة و quand même والله ما تقبلهم، عندها حلاله spéciale تاعها، قالت لي انا هذه ثقيلة عليا. المهم السعر تاع المغرفه هذه الاولاد ما ما قالش ولادك ما يظلوش يكسروك المغارف، وي راهو سعر هبال باطل بلاش، على بالك 15000، تتكون من 12 قطعه. نزيد نديكم معايا الرحايه تاع الغرس، كاين اللي يديروا الربيع، ما نعرف درتوا الربيع بن ثابت ولا ما درتوش؟ والله المبرجه تاعك ما طاحت لنا قطيم. ها هو الربيع مادام، ها هو الربيع باطل بلاش عند العملاق، الجملة ما دارتهاش، السعر تاعها 140، 150، توصيل ل 58 ولايه. اصحاب الجملة يتصلوا بالخاص، عندهم الواتساب، الانستغرام، tous les social media. زيد هذه تاع les donuts داتها علينا واحد مادام شكرتها بالبزاف، كانت 350، اليوم راهي 220، وكاين اللي داوها علينا 220 البارح والبارح هكذا. هذه تاع الثومه مادام، كيعود الثومه واش مقشر تخدمي بها، surtout العجايز مليحه، العجايز ما تقدرش تقثر الثوم، ثوم ما تقدرش تقشرو، تولي تخدم بهذه، تابوي بهذه برك هكذا. تابوي غير بهذه. زيد نديكم معانا تحوسوا في البنين في الشبوبي. ما بن ثابت حلي هذه تاع les sous-vêtements. او دوك نوصلك بن ثابت، نروح نتعشاو مع بعض، نروح عند شيخ عمار هذاك اللي فيه سطيفه، عنده بيتزا تسخف، الله يبارك، واحد البيتزا تاع سماره. يروح بن ثابت دوك تروح ولا غير تروح يخاف. اسمع، اي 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 غلبتو. المهم نزيدو درنا لكم هذا الفكره، السعر تاعها راهي في الشبوبي 1,400,000، توصيل 58 ولايه. اصحاب الواتساب، اي الله يبارك. تحرك كي يتحرك البن ثابت، كي يتحرك مادام. هذه ثاني تاع les sous-vêtements، هاي التوصيل 58 ولايه، سعرها باطل بلاش، السعر تاعها راه باطل بلاش 45. مادام جبت لك هذه ثاني porte-costume في الشبوبي، السعر تاعها ثاني هبال 65 75، حجم كبير حجم صغير. voilà، هاو اللوز هاو اللوز هاو اللوز. هذه جبناها عندنا شهر، اليوم وين طرحناها سربيناها ل 58 ولايه، بصح في المحل والله ما حطيناها tellement ما عندناش l'espace. هاو اللوز هاو اللوزي هاو اللوزي هاو اللوزي. مازالوا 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 مازال ما ديروا والو. هذه خلية النحل تجي في الدرج تنظم، كيما نقولوا حنا تنظم، منظمة في الدرج. مانيش عارف كان نشرحها لكم مدام هذه، ولا ماني عارف، هذه خدمة نسائية، هذه لازم لها مرأة. المهم انا نوهيك برك مادام، ما نعرفش خير منك، خي قلت لك نوهيك برك، نولك وانتي دبري راسك، انا ما نفهمش الحوايج هذو. المهم هذه خلية النحل وتنظم في الدرج، راكم تعرفوها. مادام شوفي جبت لك حاجة هبال، نعت ولا ما نعتش؟ احبس طرش، حط بن ثابت، نعت لهم ولا ما كان له؟ ياي بصح تخاف تنعت لهم غدوه تلقاها 58 ولاية تغوث عليها. نعت لهم غير شوي برك هذه وخلاص. نعت لهم هذه ولا ما كان له؟ نزيدك مادام ما نبخلكش. يا مادام. شوف مادام راهم سهرانين معنا نعت لهم بزاف. بصح ال partage خاوتي، يا ما مشي بارطاجي وبن ثابت اخويا، قول لهم يبارطاجي وبن ثابت اخويا. وينك اخويا وينك؟ مادام اني جبت لك هذا تاع الثلاجة غطاء في الشبوبي، وسعر تاعو راه باطل بلاش، اللي هي 25 في توصل ل 58 ولايه. مادام على بالك باللي كي تشوفي الحاجة عندي واحد العام والله عامين باه تشوفيها منهم، كي نقول لك هكذا هكذا parce que مؤثر. ارواح بن ثابت، تجري يجري يا بن ثابت. اي واحد المدام قالت لك احكم له باه يصور، احكم تشوف شد. احكم له. ايه اي قالت لي ما زيدش تبان في ال live غير ما كنا جينا. اي قالت لي ما زيدش تبان في ال live هذا ولا واش؟ ها ها يا مدام السلعة جديده. يا ويقولوا رايهم يقولوا شا يقولوا سحراتو. ها اروح قرب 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 من ثابت قرب. مادام جبنا لك فكرة اللي هي في الشباب، كيما نقولوا حنا تبريباريها كيما تحب هي، على بالك هذه ديرها كيما تحب. OK ركز معايا مليح بن ثابتة، ركز معايا مليح. هذه نسولديوها لهم باطل بلاش لازم. هذه يا مدام هضروا عليها النساء حتى في الفيسبوك اخويا، قال لك هذه شوفها جابها العملاق ولا ما جابهاش؟ هاو جابها لك يا مدام العملاق. هذه منظمة، هذه تاع العجيز، هذه تاع اللي يشتمو يدي لها واحد كيما هكذا، هاو غدوه عيد الحب دي لها هكذا واحد. انا ولا غندي لها même المدامات الامهات، مادام بلا ما نظل نقول لك هاي في الشبوبي اللي هي منظمة وتقدري ديريها كيما نقولوا حنا العرايس. هذه العروسة، سولي على العروسة، ربي يهني الامهات وكل، وربي يهني بناتنا كل، وربي يحفظ ولادنا كل، قولوا امين. واوا مادام جبت لك تاع كاباتشينو هذا سومه هبال ب20 باطل بلاش اخويا، باطل بلاش. اروح نديك اروح نديك اروح اروح تبعني تبعني تبعني. مادام جبت لك حاجة في الشباب اللي هي راح تعجبك بالبزاف، اروح تبعني مليح. هذا نحوسو لهم على واحد rose، الامهات تشتري ال rose اخويا. يا امه وقالت لي جيب لي ال rose اخويا، ها يا واجب 80 سنة قالت لي جيب لي ال rose. اما لا مولات 20 علاش ندور على الوردي ولا على الكروفات ولا؟ ركزوا معايا مليح، تبعني حبه بحبه. العملية رقم واحد راح نحط لكم هذا، وهاي كي داير هكذا، هذه العملية رقم واحد. المهم العملية رقم اثنين اللي هي تحوز على هذا يا اخي، هذه العملية رقم اثنين d'accord. ركز معايا مليح، ما تصورنيش انا قالت لي ما زيدش تبان في ال live. هذه تبعني مليح بن ثابت، هذه خلط البيض خلاط كذا منه من هيه. هذا مادام chargeable هكذا chargeable، راهو يقول لك حطوا الشارجه شوي باه نزيدو نوريه اللي كيف. هاكا l'équipe، ها تبعني مليحه. اي شوف اش فيه هذا، صور لهم l'emballage باه يزيدوا يفهموا. شو غدوه صباح طلقوا له الفيديو تاعو، ما يبانش مليح بن ثابت. ها هكذا، ها هكذا، ما كاينش l'équipe ماهيش ت partager، ناعسه. انا نجيب لك في جديدة مادام وانت ماكش ت partager، ما نقدرش نزيد نعت لك هكذا. روحي partager الحافظ الرحايه، او يقضي عليا، قولها قولها ويدي عليا، partager له هو ويدي عليا، مليحة بزاف هي. روح صور لهم ال gourde هذه هاي. بركيت. ايه. بركيت. هاي مليحة ال gourde هذه. نعت لما بنتي نعت لها. المهم chargeur ولا برا chargeur وساسي. يا ال solde، يا ال solde madame، يا 15,000 برك الفأرة هذه. يا ال solde madame، chouchou chouchou silicone، ايش يسميوه؟ chouchou. ارحي اللوز، ارحي اللوز، ارحي اللوز. هاو 15,000 برك مدام، هاي 15,000 برك، هاي 15,000. هاي ال gourde جديدة، هاي ال gourde جديدة مدام. اعطيني تاعها الفكر تاعها. وشنو الفكرة؟ jeu lumière هذه، jeu de lumière. ما طرحناهاش والله، هذه هي jeu de lumière بزاف. يا ال gourde جديدة، اعطيها دير الاخر تاعها، ال type تاعها. او اللوزه مدام، او اللوز. بعد 10 سنين باه تشوفها في الولايات منهم. هاي سلعه لوزيه مدام، هاي سلعه لوزيه مدام. هاي اللوزه مدام، او اللوز، او اللوز. ارحي اللوز، ارحي او اللوز مدام، او اللوز، او اللوز بن ثابت. ارحي اللوز، ارحي اللوز. قول له روح جيبها من عند السوكاني وحرق لها سوقها. قول له، قول له هو تتباع عند السوكاني، روح جيبها من عند السوكاني وحرق لها سوقها. قول له، قول له، قول له ارحي اللوز، ارحي اللوز. قول له لا لا، قول له، قول له تتباع عند السوكاني. قول له يا وراي تتباع عند السوكاني وروح جيبها. صحيح، وحرق لها سوقها، وحرق لها سوقها اخويا. انا هنا مستعدين للخساره، مستعدين للخساره. قول له عندنا الحدود تخدم علينا للصباح. اعطيني اعطيني ارحي اللوز، ارحي اللوز، ارحي اللوز، ارحي اللوز. هاي l'affaire madame، هاي l'affaire madame، هاي l'affaire madame. واعطيني brique في سلعه لوزي. ها ومنيش فيها. يو زيد نعت لنا السلعة منه. غدوه، غدوه الصباح روح نعت لهم تاع الحشيش، روح غدوه الصباح نطرحوا لهم. واش قالت لك؟ عنابه حلو حانوت عنا. زيد زيد طفي طفي الكار تشعل المحل. يا لطيفة بن ذيب ديما دينا المشاكل تاعو. كثر من اللوز. service à table كاين هذا اللون والسعر نتاعو. خزانه كوزينه كاينه متوفرة، توصيل 58 ولاية. علاش ما تحلش حانوت في باتنا؟ ما عندناش الكفاءة مدام. انت عندنا بن ذيب نهار ينوضوا 10 راقد وتحوسين نحلوا في باتنا. ما خسروا عليه 200 باي ديماري. والله غنخسروا عليه 500 باي ديماري يا مدام والله. هاي جيب لنا جديد يا اخي، تخلف جديد والله غير كاين بقوة والله غير راني مانيش نعتو فيه باه ما يقلدوناش السلع برك. والله يا مدام غير اللي تلقى كاينين حوايج ما يعرفوهمش وما نقدروش نطلقوهم باه ما يقلدوهم الناس. زيد صح عشاكم نعتنا والله غير راح نتعشاو، ونروحو نتعشاو بن ثابت السلام. يا طيشني نتور الدار وروحو تعشاو. يمدوهم باطل. زيد انت برك قالت له اسمع مليح، ها ها ها, ها. يا فاقوا في لاشين ما دارهاش، محسوب راك تخدم فيه انت برك من الكذب، بركاك من الكذب. شكون؟ واحد المونغوليان هكذا. اش قال لك؟ يا نعرف يا مونغوليا ما تفهمش مسكينه، تجار وحالك في تجار وحالك في يديروا معنا دي المونغوليا هذه. جاوبها ما راكش تجاوب على les messages madame، راهو الضغط بقوة بصح راني راح نرد عليكم كامل. الموس تاع l'hachoir نهار الاربعاء نجي نديه، هاني شريت ما لقيتوش فين الموس، وراه مشكلة مدام. سلام راني مسكيكدا، تحيتنا ناس كيكدا كذا من ومن هيه. service à table كاين غير هذا اللون، كثر غير اللوز. تحياتنا حلو في عنابه كذا. ها ها ها. عبد الرحمن بن يحيى تحياتنا. جيب الميزان يورو عند السكان يقول له راهو يرحي فيها باطل. زيد service الفوق table كذا كذا كذا. جبت ميزان تاع 55 مازال. وقول له الموس تاع l'hachoir، وقلنا له هاني سمعتها مدام، مازال عندك هذيك l'appareil تاع النمش؟ مازال تا مدام، خلاص لنا السبت باه تدخل. شحال l'hachoir تاع l'inox؟ سلام l'inox البرا، عندك السلعة الله يبارك. جبت ميزان؟ مازال مازال. كيفاش نديرو les commandes؟ غدوة اتصلي بالخاص، راحين يردوا عليك بقوة. كاش سلعة solde جميلة؟ وين هو والسعر من بومرداس؟ وراه l'hachoir؟ عندك المرميطة تاع الزجاج صغيرة؟ راهي كاينة بقوة. خويا كي تحطوا حاجة حطوا لنا السومة من فضلك. ايه من اليوم tu vas voir. شحال الكوكيطات؟ نعتنا الخزين تعيش. سنة ما شاء الله من سطيف، جيت من الميزان. خبي لي وحده تاع الدونات. راهي متوفرة اختي، ما تحيريش روحك. صور البرمة الشيف مع ال prix غدوه. ورا les chargeurs يسخن؟ كاين تاع السياره، كاين متوفر بصح موش مليح، ما ننصحكش به. les chargeurs يسخن. زيد نعتنا الكيسان تاع هذاك كذا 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 كذا. ال chape اللي يسخن، وين عنوانكم في العلمة؟ قولي امام المستشفى مقابل السكة الحديدية. تحياتي من تسوف، ربي يحفظك. وين في العلمة؟ امام مستشفى العلمة مقابل السكة الحديدية. قول لي chape تاع السيارات اللي يسخن. ما ننصحكش بهم لخاطركش ما كاينش سلعه مليحه. هاو عندي هنا بصح ما ننصحكش بيه. هاو هنا هذا الموديل الاخر اللي جبت انا، خدعوني فيه، على ديك مانيش حاب نبيعوك. ما نبيعوش، انا اصلا ما نبيعوش. كي تدخل سلعه مليحة نقول لك. زيد محلكم في العلمة وين؟ الله يبارك، ربي يقويكم على اعدائكم، امين يا رب امين. زيد المهم الفكر اللي في الشبوبي، chape اللي سخن بالكابل كاين بصح قلت لكم مش مليحة مناره. خذي الراي، ما كومش تردوا على الهاتف، ما انا مشعلين وما نردوا طافي الهاتف. جيت ليكم دخلت سلعه روعه روعه روعه، تحياتنا. البونبون تاع البوراك، الكيسان اللي ما يتكسروش جبتو منهم ولا مازال؟ مازال مادام، توصيل جمله. جيتكم من الغرب وشريت عليكم، سعر service à table؟ وهل يوجد الابيض؟ من بعد نقول لك مدام. سلام، انا المدام اللي جيت وصيتك على اللي غوس اللي يغسلوا بهم التواقي تاع الزجاج. متهنيه الحاجه، ما تحيريش روحك. عندكم اللي سخن الاكل في المكتب؟ كاين اختي متوفر، حاجة مليحه. friteuse كاين متوفرة بقوه. ال chape اللي سخن كاين بالكابل، لا منار قلت لك مش مليح. panineuse راهي كاينه متوفره. زيد نعت نشوفوا المرميطه تاع الزجاج من فضلك، غدوه نعتها لك. chape اللي سخن بالكابل ثاني تاع السيارات منار قلت لك كاين بصح موش مليحه، وعندي هنا مانيش نبيع فيه. ما تزيدش تحط جديد، خلينا نخبيو شوية دراهم. لا لا اختي، ماهوش في ندامه، حوايج للدار، ما تحيريش روحك. لوحة الاطفال مازالت متوفره؟ oui متوفره. كرعين تاع السيليكون بشحال؟ مازال ما حطيناهمش. جينا العلاقة تاع الباب وال frottoir جبناها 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 جبنا. نعتنا ال gourdettes عندنا بقوه. عندك اللي سخن الاكل في المكتب؟ راه متوفر اختيني، قلت لك كاين، غدوه نزيد نعت لك. Aspirateur عندك؟ لا ما عنديش. توصيل بقداه؟ درت commande بصح ما كملتوش معايا. غض البان بربي ان شاء الله غدوه باه démarrer les commandes. مقلاة هوائية كاينه، غدوه بربي ان شاء الله باه نحطوها ولا السمانه الجايه؟ السمانه الجاية باه نحطوها. المقلاة الهوائية قلنا السمانه الجايه. وشحال هذه la gourde اللي تشعل الضوء؟ 40,000 اختي. نعتنا جديد شحال طواوي؟ حكلنا البرم غدوه ان شاء الله، حط لنا البرم غدوه ان شاء الله. نعتنا porte حطب نتاع البولاك بامبو اعرضوا وراه. عبدو يا عبدو، والله ما لحقنا باه نطرحوا جديد، رانا طرحنا سلعه ما لحقناش ولا ما لحقنا عبدو. او الدحدوح بن ثابتة الدحدوح. قول له الشخشوخه كليتها ولا مزيان؟ والله غير قلت له حتى النصفيه باه تاكلها. استناها رمضان برك الدحدوح. Friteuse بدون زيت كاين السمانه الجاية. نعتنا ال panineuse اختي، والله غير panineuse راهي متوفره، siphon راهي مدايره حاله وتمشي بقوة وحاجه شابه. جابوني تعيش، خزانه نتاع النيل وتاع الكوزينه. زيد زيد تعيش، نحوسو كوكوطه حاجة مليحه. فشوش تاع الشربه كاين اختي بقوه، مازال ما حطيناهش. المهم راه كاينه السلعة بقوه. كاينين اللي يقولوا لي جماعة الانتقادات ولا تقرب ليا la page تاعي نخش لها الفيسبوك تاعها وندير لها problème، غير تخطيني عايشك، puisque ليه حنا خويا العزيز انا امنت بروحي، امنت بروحي خويا العزيز، امنت بروحي ونحب الناس اخويا، كل ما ننتقد حتى واحد، نحب الناس كاع. mais تاب جاي déranger ني في la page تاعي نكلاشيك، وكيما نقولوا حنا قادر حنا مدايرين قراسينا يخشوك حتى للدار. اختينا يرحم والديك، يخشوك حتى لداخل الفيسبوك اختينا. بعدني خويا زيان المقله الهوائيه. خاوتي تحياتنا، المهم نحبكم بزاف بزاف، تحية للجميع اللي بغى شي حاجة رانا نقصروا برك خاوه خاوه، تحياتنا للكل. هكذا التوصيل راه يبدا من غدوه بربي ان شاء الله، راني نحط لكم على قداش يبدا التوصيل.